Hi guys، السلام عليكم، كلشي مزيان؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم، كيف ما وعدتكم، la vidéo اللي غادي نهضروا فيها على الشعب اللي كاينين في IPS، que ce soit الشعب اللي تزادوا او الشعب القدام. واهم حاجة اللي كتجيني بزاف la boîte de questions ديالي هي شنو الدور ديال هذوك الشعب. Donc هادشي اللي غادي نهضروا عليه في الفيديو ديالنا ان شاء الله. Et à la fin je vais partager avec vous الراي ديالي انا حول شنو l'option اللي كتبان لي زوينة واللي من الاحسن انكم ديروها. Donc شنو هي، هذا كيبقى juste راي ديالي شخصي، donc حاولوا تكملوا الفيديو حتى الاخر. Guys، اللي غادي نبداو به هو السلك ديال التاهيلي، d'accord؟ واللي نتوما راكم عارفين كيقراو juste بال quatrième، يعني quatrième فما فوق، يعني عندك quatrième، عندك فوق منه، ماشي مشكل تدفع ليه. واول option غادي نهضروا عليها هي مساعد في رعاية الرضع والاطفال. Donc هاد l'option هادي الدور ديالهم هما كيقدموا les soins ديال، اصلا حنا عارفين بانه كاينه ممرض في رعاية الاطفال والرضع او لا infirmier en néonatologie pédiatrie، فهادو كيقدموا les soins les petits enfants كيكونوا صغارين، كيكونوا طريبيات باقيين يلاه زادوا قبل الوقت، صغارين قد هكا قد اليد، et aussi الاطفال. ويعني مساعد في هاد الشعبة هادي، فغادي يكونوا في l'aide ديالهم، غادي يعاونوهم، يقدروا يعاونوا دوك الاطفال باش يلبسوا، يشدوا مع الممرض مثلا الا كانوا يديروا شي ponction، يشد له رجليه. كيف ما كنعرفوا حنايا، كيكونوا دوك الاطفال agités بزاف، كيكون فيهم الحركه، كيبقاو يغوصوا، كيترطاو، فانت غادي تكون يعني مع الممرض فاش كيكون كيدير les soins ديالو، انت واقف معاه كتحاول تعاونو et tout. وفاش كيكون عاوتاني الطفل بوحدو، راه انت اللي غادي تبقى معاه وانت اللي غتبقى مقابلو، d'accord؟ Donc هاد l'option هادي كنشوفها انا بانها زوينه، والبنات صراحة كنصحكم ديروها، surtout البنات اللي قلبهم هكايا زعما في عزيز عليهم الدراري الصغار وهذا، كنصحكم بهاد l'option زوينه. وغتكون كيف ما قلت لكم راه كاين déjà الممرض ديالها، وانتم غتكونوا في العون ديالو وكاملين كتعاونوا باش تعتنيوا بهاد الاطفال هذا، d'accord؟ Et بالنسبة l'option ديال المساعد في امراض الشيخوخه، حتى هي كاين ممرض في امراض الشيخوخه، يعني gériatrie، فانتم كتكونوا في مساعدة ديالهم. هاد الناس هادو كيعتنيو بالناس الكبار، que ce soit كيخدموا في دور رعايه، دار العجزه، كيخدموا في les hôpitaux، كيخدموا مثلا في les cliniques. كاينين des cliniques اللي غيكونوا مختصين juste في الفئة ديال الناس الكبار، par exemple Akdital غادي تفتح واحد الفرع ديالها اللي خاص غير بالناس الكبار. Donc هاد الناس هادو عندهم افاق، وهاد l'option هادي عندها افاق بزاف، que ce soit هنايا برا، المانيا، كندا، شعبة عندها افاق بزاف، surtout في الخارج وحتى في المغرب bien sûr. Donc هاد l'option هذا هو الدور ديالها، كتعاون هادوك الناس الكبار باش ياكلوا، باش يلبسوا حوايجهم، باش يتحركوا شويه، باش تهزوا مثلا، تعاونوا يجلس في الكرسي ديالو المتحرك او شي حاجه، مثلا كان عنده شي سكانير تقدر انت تعاونوا باش يمشي يديرو. Donc هادشي هما الوظائف تقريبا اللي كيديروها. بالنسبة للمساعد في العلاج، فهاد l'option هي اللي كانت اصلا وهي قديمة وهي الاصل، فهادو الدور ديالهم aussi كيكونوا تحت من الممرض. ماشي باش كنقول تحت من الممرض راه شي حاجة اللي خايبه، لا عادي، يعني كيعاونوه في اداء المهام ديالو كيف ما هما تما كياديو المهام ديالهم، اللي هما par exemple كيوكلوا المريض، كيبدلوا معاه حوايجو، كي مثلا كيعاونوه يمشي للطواليت، كيعاونوه يجلس على الكرسي الا كان يمشي شي بلاصه، كيعاونوه يتحرك شوية مرة مرة الا كان alité، يعني ما كيتحركش في الفراش، فكيحاولوا يدوروه باش ما يديرش دوك قرحات ديال الفراش، par exemple les escarres، يعني باش الجلد ديالو ما يحتكش وما زعما كيتقشر، كيبدا يطير ليه الجلدة ديالو، فكيعاونوه باش يبدل les positions، d'accord؟ Donc مساعد في العلاج راه قديمة وهذا هو الدور ديالهم. دابا غادي ندويو على l'option ديال المساعد في الايواء والصحة الاستشفائيه. فهاد l'option هادي، donc حنا كيف ما كنعرفوا ان المريض فاش كيدخل للسبيطار كيكون عنده بزاف ديال les besoins اولا بزاف ديال الاحتياجات، من بينهم par exemple اصلا داك السبيطار اللي كيكون فيه هو يقدر هو يكون ما عارفش فيه حتى بلاصه، اول مرة يدخل ليه، ما فاهم حتى حاجه. فانت الدور ديالك هو انك تعاونو، par exemple تقول له فين غيمشي الايواء، يعني داكشي داخل داك l'hôpital انت اللي غادي ترشدو، غتعاونو شنو غادي دير. Par exemple الا كان يتحول من service ل service تقدر انت تعاونو، وفاش يمشي لداك الغرفة الاخرى مثلا داك ال service خاصك تاكد انه جالس مزيان وفي واحد الظروف اللي مزيانه، تشوف le lit ديالو واش مقاد، تحاول مثلا خاصو شي حاجة اخرى من بلاصة اخرى تمشي تجيبها ليه. Donc خاصك تحاول تخلي ليه داك الايواء ديالو في داك l'hôpital مزيان، انت هو اللي كتكون مشرف عليه. كتشوف واش table de nuit حداه مقاده، كتنظف ليه داك السرير par exemple الا شفتيه ما مزيانش، حيت عندكم حتى الصحة الاستشفائيه. و donc كتحاول تشوف داك المريض واش مزيان في ديك الغرفة ولا خاصو شي حاجة كديرها، وكدير حتى par exemple التعقيم، كتعقم دوك les instruments اللي حداه، par exemple ديك الطابله ديالو تقدر تمسحها عليه، مثلا شي سكانير كان في السبيطار خاصك تمسحو، كتا هو كتمسحو، حيت راه ما يمكنش par exemple يجيبو femme de ménage هي اللي كدير هادشي. Femme de ménage كتكلف غير بالارض وداك الشيء، مثلا الشراجم، mais الا كان شي اله ولا شي حاجة فراه انت اللي تقدر مثلا تشرف على التعقيم ديال ديك الاله وعلى الراحة ديال هذاك المريض في داك ال service، d'accord؟ Donc هذا هو الدور ديالكم ان شاء الله. وما تنساوش باللي هاد les options راه نتوما اللي اول promotion ديالها، يعني نتوما اللي غتعرفوا الدور الحقيقي من بعد. حنا كنحاولوا غير نقربوكم شوية من هذوك الادوار ديالكم، من داكشي logiquement شنو غادي يكون، mais راه نتوما هما اللي غادي تعطيونا المعلومات الحقيقية ان شاء الله فاش غادي تخدموا، حيت نتوما هما المشرفين على l'option ديالكم حكم غتكونوا اول promotion. Donc guys، فاش قلت لكم بانكم نتوما اول promotion، فهاد الشيء راه juste في المغرب. كيف ما عارفين، فرنسا راه هاد les options déjà كاينين. ناخذ exemple هو فرنسا، حيت ديما كناخذوا فرنسا، ف هاد les options déjà كاينين، والمغرب تقريبا راه ديما كياخذ القرارات ديالهم من فرنسا. ف donc في هاد الحاجات هادي راه مزيان، بحال هاد الحاجات مزيانه هاد القضية هادي، مثلا نقلوا منهم الحاجات اللي مزيانه مزيان، حيت كيف ما عارفين مساعد في العلاج راه عليه واحد الضغط ما يمكنش بزاف، مثلو بحال ممرض polyvalent ولا ممرض متعدد التخصصات، كيدير كلشي. ومن بعد عا باش بدات الدولة كدير مثلا ممرضين في امراض الشيخوخه، ممرضين في صحة الاطفال والمواليد، ممرض في الصحة النفسيه، باش تحيد داك الضغط على ممرض متعدد التخصصات. ونفس الحاجة في مساعد في العلاج، فبدات كدير مثلا مساعد في امراض الشيخوخه، مساعد في néonatalogie pédiatrie، مساعد في الايواء، وهكذا وهما غاديين حتى يقدروا يزيدوا des options اخرين من هنا قدام. فهاد الحاجة مزيانه. Donc نتوما اول promotion، mais غير في المغرب. الا كنتو تفكروا تمشيو لبرا، فالدبلوم ديالكم راه يكون معترف به وغيعرفوكم شنو قارين، وتقدروا تخدموا حتى على برا. Donc شي حاجة اللي مزيانه اللي زادتها ISPITS وما خلاتش juste مثلا مساعد في العلاج وتقني في الاسعاف صافي، زادت des options جداد واللي زوينين وتقدروا ديروهم. Donc guys، دابا غادي نهضروا على السلك ديال التقني، واللي كيف ما كتعرفوا كيقراو 2 ans، كيدخلوا ب niveau bac فما فوق، يعني que ce soit انت عندك niveau bac مزيان، عندك فوق من niveau bac ماشي مشكل، فانت كتدفع به، d'accord. فهنايا غادي نهضروا على اول شعبه فيه، وهي مساعد في التوجيه والاستقبال في المستعجلات. هاد l'option هادي راه باين الاسم ديالها، كيف ما عندنا ممرض في الاسعافات، يعني infirmier en urgence، urgentiste، فعندنا مساعد في الاستقبال والتوجيه، يعني التوجيه والاستقبال في المستعجلات. هذا غيكون الدور ديالو. حنا عارفين les gens المرا، يعني الناس اللي مرض كيجيو المستعجلات راه كيتلفوا، راه ما يمكنش، واحد الاكتظاظ، واحد الازدحام، واحد العشوائيه. فانت غيكون الدور ديالك هو انك توجههم وتستقبلهم، d'accord. انت شنو عندك؟ واش انت مجروح؟ واش انت شنو عندك؟ انت واش غتمشي دير الكبس؟ انت واش غتمشي تخيط؟ انت واش غتمشي دير غير les soins عادي؟ مثلا شي واحد اللي فيه الحريق يمشي يدير يدوك شي injection ديال الحريق. فانت الدور ديالك هادشي، غتستقبلهم، غتوجههم فين غادي يمشيو et cetera. هادشي في les urgences. وهاد l'option هادي راه je pense من الاسم ديالها راه باين الدور ديالها. Donc ما تنساوش تقولوا لي les options اللي درتو في les commentaires، وتقولوا لي كيفاش تدرتوهم، واش عشوائيا ولا vraiment عجبتكم ديك l'option. واش بغيتو اليوم شي تساؤلات اخرين خليهم لي في les commentaires. Donc هادشي كاين. Alors بالنسبة l'option الاخرى، وهي تقني في الكتابة الطبية والاجتماعيه. هادو غيكون الدور ديالهم هما كيعاونوا في كتابه التقارير الطبيه. Donc كيف ما قلنا كيعاون في كتابه التقارير الطبية sur PC bien sûr، يعني يعلموكم المهارات ديال PC وداك الشيء والتنظيم ديالهم والترتيب ديالهم. Donc هادشي اللي كديروا، والخدمة ديالكم كتكون مع الطبيب، يعني كتحاولوا كتكونوا مكلفين دوك الملفات الطبية، كيكونوا بزاف في السبيطار، نتوما اللي كتقدموا، حيت حنا فاش كندخلوا كنشوفوا داكشي عشوائي وروينه وما عرفت شنو. فنتوما غالبا الدور ديالكم هو هذا، يعني الكتابة الطبيه، يعني نتوما غتكونوا متعلقين بال PC. الكتابة راه ماشي الوراق، راه ماشي العصر الحجري دابا، mais غادي تكونوا مرتبطين بال PC، وانتم اللي كتكتبوا فيه مثلا داكشي اللي غيحتاجو الطبيب، الاوراق اللي كيحتاجها الطبيب بزاف وداكشي، وكتنظموا ليه دوك الملفات ديالو et cetera. Alors guys، دابا غادي نهضروا على l'option ديال تقنية في معالجة وتعقيم المعدات الطبيه، وهذه راه باينة غير من الاسم ديالها. المعدات الطبية ما يمكنش تخدم بها لهذا المريض وهذا المريض وهذا المريض، يعني bien sûr راه خاصها واحد التعقيم. وكيف ما كنعرفوا كاينين des services اللي فيهم les maladies infectieuses، يعني هذوك ضروري خاصهم التعقيم. حتى لا غلطتي ودرتي شي حاجة تقدر transférer par exemple مرض السل من هذا لهذا، مرض VIH من هذا لهذا، فهداك الشيء ضروري خاصو التعقيم، وهذا هو الدور ديالكم، يعني كتعقموا داك الشيء. كاينين الات في المستشفى، نتوما كتقراو عليهم، كتكونوا عارفين كيفاش غتستخدموهم، كيفاش غادي ديروا العزل، هاد المادة واش غتخشى هنايا، واش خاصها غير دار لها غير هادي خاصنا نديروها هنايا. Donc هادشي كامل كتقراو، وهذه هي الوظيفة ديالكم. Donc باينة من السميه. Alors نزيدكم، كاينين des gens اللي كيدخلوا par exemple كيديروا كيراقبوا مثلا le rectum ديالهم، المخرج ديالهم، بهذوك الالات اللي كيكون بحال un tuyau فيه كاميرا. Donc كما قلت لكم كيحاولوا يحافظوا على حياة المريض بما وصل المستشفى، وكيكون عندهم المعدات وداكشي كامل في l'ambulance، يعني كيقراو الاسعافات الاولية وكلشي. Donc هذه هي الوظيفة ديالهم. اولا النقل، يعني كيكونوا قادرين على انهم يسوقوا l'ambulance، d'accord. كاينين. يعني كتكونوا مثلا تقدروا ديروا جوج المهمات، يا اما تكونوا في l'ambulance الداخل وتقدموا les soins، يعني خاصكم تكونوا كتعرفوا الاسعافات الاولية وتحاولوا تحافظوا على حياة المريض بما وصل للمستشفى، تشوفوا شنو خاصو، خاص تكونوا عندكم الخفة وكديروا حتى النقل، يعني خاصكم تكونوا كتعرفوا داكشي علاش خاصكم ال permis. و غنكون دابا هضرت على كاع les options اللي كاينين واللي تزادوا في ISPI، في IFPS pardon. Alors guys، دابا غادي نعطيكم الراي ديالي الشخصي حول les options اللي كيبانوا ليا زوينين. هذا كيبقى مجرد راي شخصي كيف ما قلت لكم. كاع les options اللي كيزيدهم اللي كاينين في ISPITS ولا IFPS هما options اللي زوينين وكيداروا بتمعن ودراسه، وبنادم كيشوف داكشي اجتماعيا اقتصاديا، الوضع الاقتصادي والاجتماعي في المغرب، عا باش كيزيد ديك l'option، d'accord؟ ما كتكونش هكذا عشوائيه. ولكن انا غير بحكم داكشي اللي كنشوف شنو هما les options اللي بانوا لي زوينين. اول donc غنعطيكم deux في التاهيلي و deux في التقني، d'accord؟ بالنسبة للسلك التاهيلي، اول option اللي زوينة وكنشوف بلي عندها افاق هي مساعد في رعاية وطب الشيخوخه. هادي راه ما يمكنش، راه بزاف عندها افاق زوينين، وحنا عارفين بان المغرب غادي والناس الكبار غاديين كيتزادوا فيه، فراه يعني ما كاينش chômage فيها، شي حاجة زوينه. لنفترض انك ما لقيتيش زهرك في المغرب، فراه تقدر تمشي لبرا facilement وتخدم مثلا في دور الرعاية اللي كيكونوا تما بزاف بزاف، كيكونوا دير les soins تما، توقف مع دوك الناس، تعاونهم يجلسوا، ينوضوا، يلبسوا حوايجهم et tout، ياكلوا. donc بزاف هاد الخدمه، هاد l'option هادي نافعك برا بزاف بزاف بزاف، surtout المانيا. donc قراو اللغه، قراو هاد l'option هادي اللي فيها غير عام واحد وهانتوما غاديين بطريقة اللي جد جد جميله. بالنسبة l'option الثانية هي مساعد في رعاية الاطفال والرضع. هذه زوينة بزاف وداكشي فيها، donc خاصك تكون قلبك زعما حنين وداكشي، و option اللي زوينة كتخدم مع الدراري الصغار، شي حاجة اللي حتى هي زوينة وفيها الاجر وكتخليك تكون شوية يعني قلبك كيرجع زوين، okay؟ واصلا انت ما خاصك تدخل لها تيكون قلبك زوين، حيت غتخدم مع des gens اللي ما يمكنش. قلت لكم الدراري صغار اللي كيوصلوا la taille ديالهم حتى قد يدك هكذا، يعني باقيين يلاه تزادوا قبل الوقت. فهاد l'option ديال حتى كتبان ليا زوينه، وانتم غتكونوا خدامين مع الممرضين ديال هاد l'option هادي شي حاجه. Alors حاجة اخرى نقولها لكم، par exemple à l'extérieur حتى هي فيها فرصة على برا. الناس برا كيكونوا كيخدموا بزاف وما كيلقاوش فين يحطوا ولادهم، وهذا الشيء حتى هو في المغرب بحكم ان العيالات تما ولاو كيخرجوا للخدمه، فكيحتاجوا يمشيو يحطوا ولادهم في الحضانات، كنهضر على الدراري الصغار، الحضانات وداك الشيء. فهاد l'option هادي تقدر مثلا الا مشيتي لبرا تدفع ال CV ديالك وداك الشيء لتما ويقبلوك تخدم معاهم. مثلا دوك الدراري الصغار كانوا تما كاينه تعاونهم باش يلبسوا، يبدلوا عليهم et tout. donc هاد l'option مزيانه حتى لبرا، مجرد تقول لهم راه قاري هادي يقبلوك، surtout في كندا، بلاصة ديال كيبك، راه عارفين حنا ديك البلاصة ما فيهاش الناس، يعني ما فيهاش اليد العامله. فهادشي كنقول لكم كنصيحه، يعني حاولوا تقراو وديروا واحد le plan ديالكم، شنو غندير الا بقيت في المغرب، شنو غندير الا مشيت خارج المغرب، واش نافعاني هاد l'option، واش غادي ندير منها شي حاجه. donc هكذا خاصكم تفكروا. دابا alors guys، دابا غادي نعطيكم راي ديالي بالنسبة للسلك ديال التقنيه، شنو les options اللي كيبانوا ليا زوينين. les deux options، اول وحده اللي هي الاصل، اللي هي تقني في النقل والاسعاف. هذه راه حتى هي مزيانه بزاف، كتخدم حيت كتكون نتايا عندك جوج فرصات، يا اما غتخدم في يعني كتكون كتسوق l'ambulance اولا كتعطي les soins داخل ديال l'ambulance. donc هاد l'option كنشوفها انا بلي مزيانه، كتقرا 2 ans، salaire حتى هو مزيان. et l'option الثانية هي مساعد في الكتابة الطبية والاجتماعيه. هاد l'option حتى هي زوينة حيت الدور ديالك كيكون ساهل، juste كتبقى تنظم، كتقاد، كتكتب في ال PC، يعني مرتاح. وغالبا الخدمة لا ماشي غالبا، الخدمة كتكون غير في الصباح، ما كاينش خدمة في الليل. donc هاد القضية مزيانه، تقدر تخدم مثلا في السبيطار، وتقدر تخدم حتى في ال clinique، وتقدر تخدم في العيادات الخاصة ديال الاطباء en tant que secrétaire، يعني تخدم معاه، تبقى تكتب له les rendez-vous ديال الناس، هذه هي الكتابة الطبيه، les rendez-vous، التقارير ديالو et cetera، الوثائق اللي كيحتاجها بزاف تكتبها لي وتطبعها لي. donc هاد l'option هادي كتبان لي بانها مزيانه. وكيف ما قلت لكم، النقل في التقني النقل والاسعاف، ما ديروش عليا على حاجه. donc درت لكم هاد الفيديو même si شوية عيانه شويه، شو الحالة ديالي ماشي تلهي، mais قلت c'est bon ما نبقاش ناخر فيه، les gens يكونوا دارهم راسهم باغيين يعرفوا الدور هادي ديال هاد les options هادي. وكيف ما قلت لكم، لو بغيتوني نخدم معكم les concours اولا القدامين باش تجمعوا الثقافة العامه، اهم حاجة دي الطريقة الوحيدة باش تقدر تجيب le concours، حيت ما يمكنش شي واحد غادي يقول لك بقى تراجع هادي، ما كاينش مراجعه في هادشي. كاينه ثقافة عامة خاصك تجمعها، باش غتجمعها خاصك déjà des concours قدام يخدمهم معاك شي واحد اولا تخدمهم راسك وتشوف التصحيحات ديالهم. فهاد الشيء اللي غادي ندير معكم ان شاء الله. Alors guys، كما قلت لكم، الا شفتكم intéressés وكتبتوها لي في les commentaires وتفاعلتوا في هاد la vidéo، خليو لايكات ديالكم، subscribe اللي ما كنتيش دايرها، كومونتيرات زوينين. Et bien sûr غادي نسخر شوية من الوقت ديالي باش نخدم معكم هاد les concours هادو القدام ونعاونكم باش تجمعوا الثقافة ديالكم. وعلاش لا، à part les concours القدام، نشوف دوك المعلومات اللي كيتعاودوا في les concours بزاف وندير لكم فيديوهات هكذايا، juste معلومات اللي تشدوهم وتكتبوهم وتحاولوا تعقلوا عليهم. Par exemple العلوم مثلا، كيسولوا في les concours هاد la question لقيتها بزاف: شنو العلم اللي كيهتم مثلا بدراسة الخلايا؟ شنو العلم اللي كيهتم par exemple بدراسة الاموات؟ فالا بغيتو مثلا هاد السلسلة انا ندير لكم بزاف ديال العلوم، شنو السميات العلمية ديال بزاف العلوم اللي يقدروا يطرحوا لكم في ال concours. هاد الطريقة هذه بغيتوها، قولوا لي حتى في ال commentaire. Et voilà، نكون وصلنا la fin ديال la vidéo. À la prochaine vidéo ان شاء الله، bon courage.